من الأعمال الصالحة في الأيام العشر الإكثار من التحميد والتهليل والتكبير، فيسن التكبير والتحميد والتهليل والتسبيح أيام العشر، والجهر بذلك في المساجد والمنازل والطرقات، وكل موضع يجوز فيه ذكر الله عز وجل إظهارا للعبادة وإعلانا بتعظيم الله تعالى، ويجب به الرجال وتخفيه المرأة. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام 10، فيكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. والتكبير في هذا الزمان صار من السنة المهجورة، ولا سيما في العشر الأول من ذي الحجة، فلا تكاد تسمعه إلا من القليل، فينبغي الجهر به إحياء السنة وتذكيرا للغافلين. وقد ثبت أن ابن عمر وأبي هريرة رضي الله عنهما كان يخرجان إلى السوق أيام العشر يكبرون، يكبر الناس بتكبيرهم. كبروا ليبلغ تكبيركم عن السماء.